هالموقف كنت تسجلينه يا فخ والحسين هذا وزن. لا تقيس علي. شغل الداخلي. لا تقيس علي. شغل الداخلي. طلع الكلام يا ولد شوي، شنو يا ولد؟ انت بس لا تقيس علي يا اخي، قيس على ابو جليل. اخوان فتشوا بالباب. الباب سدوا، الباب سدوا. هذا اللي حد نفسي. وزنها شلون قريت بيها؟ انا وياك. وزنك اقراها بوزنك. اي. زينب يا عمة مهدينا، يوم المحشر لا تنسينا. زينب يا عمة مهدينا، يوم المحشر لا تنسينا. حق عباس وجوده ورمحه. انا بقراها بوزني. لا، غير قلت لك اقرا بوزني. اقرأ بوزني. اعطيها بوزنه سيد. عم والله مو هالوزن اللي قراه محمد على المنبر العصر، قراها لي بوزن وهسه بوزن. مو هيك وزنها، مو هيك. شوف شوف شلون محمد، ما عندك صوت، ما عندك صوت. زينب يا عمة مهدينا. هاي تترجى شفاعة مو مال الشرمه. هاي شفاعة، هذا الشفاعة. تعال محمد صوت، تعال هذا الطور ماله لا تقل. يوم المحشر لا تنسينا، حق عباس وجوده ورمحه. بس محمد ما عنده صوت. يا اخي لا تقيس علي. جيبها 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 سيد طالب. انا ما اشرب. من حقك وانت الخدر يا زينب، وانت خدير تالي عدت يسرج. قناعة يا نحو، قناعة يا نحو. يعني شنو ما يعني انت هسه من انتقادك انا اقتنع يا متناحى، ابدا ما اقتنع به هذا. السيد ما السيد ما العزة بينا. يابا النبرة ما تختلف عن غير هذا كله. بس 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 بس. غير هذا كله. هاي ما حد يجيبه صحيح. والله والله. هسه قلنا هذا. بس شوف، بس عاد يجيبه بس بيت واحد يطيح بعد ما يقدر. والله. وليد يقراها هيك ضيع. حق عباس وجوده ورمحه، هالموقف كون تسجلينه، هالموقف كون وياي تسجلينه. صدور شنو من حقك. وانتم كون الشيعة ضليت ولا يمر ذكري دين الله ثبت يا زينب. زينب لا مو قبل. وقف وقف. هي قوة. يلا يلا كمل. كفيلك العباس بمجلس. كمل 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 كمل. والحسين اقراها بمجلس وبزنجير. طورك انت، هذا طورك. كمل كمل، عوف علي كمل كمل. نفسه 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 والله. لازم ترد فيها كانت غير، لازم ترد للسطر الاول. صدق لو تشاقه انا يعني ما صعدت زين برمز العزل بينا. ما غلط. انت تقول مو الها هذا. تاخذ. انت رديت علي هسه، انت رديت. لازم ارد للمسلم. ها شلون؟ ليش الكيلو؟ سيد موسى يقول هذا شيء. والله خلينا نشوف. شنو عمي؟ هذا العماري. حامد اول ما بديت بالقصيدة. ما وصل. وصلك ما. شرفك هذا الوزن اللي هلا ولا العصر القراهليه بهذا الوزن. قلت له محمد هذا الوزن. هذا العصر قرأته قراهليه العصر نمشي ورا الموكب. قلت له هذا هو هذا وزنها، دير بالك. صعد اختلف عند الوزن. هذا نقد لو تنقيح؟ لا ايش بدري. والله بس اخذ شيء. والله هذيكم بعد السنه. والله خوش طول بس بالساعه صوتك ما ساعه. والله صعب عرف. يرفع لها كسر تقوية. وزن وزن مو طار. صح يا كسر. نمشي. يلا عماد. يا الله.